هلا ام وائل بتعملكم اكلة حلوة على كيف كيفكم، دنيا شوب وصيف وصيفت ولا اكلة حلوة باردة بتشهي. هي اكلات ام وائل لازم تتعودوا عليها لانه شغلة طيبة كثير فوقانية كثير كثير كثير. اتكلوا على الله. يلا يلا بلشنا. اول شيء بدنا قشطة علبة. يا سلام يا سلام يا سلام. وهلا حليب مكثف كاسة صغيرة. والله حيا ام وائل والله. يلا روحي غزينا اليوم. شو ظريفة. ايه طيبة. ايه والله والله متعودين على الفضل، نحن متعودين على اكلاتك الطيبة الحلويات. هلا كريم شانتيه ظرفين. انا رح تعالى بهذا حط لك كريم كراميل. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا 3/4 الكاسة باردة حليب. يعني المهم اني شاركت بالموضوع مشان اعرف اكل. وهلا حنخلطهم ونرجع لكم. انا بدي اياهم بهذا القوام. بسم الله ما شاء الله. شو رايك صيا؟ والله شيء ظريف. بسم الله ما شاء الله. والله تعيشي وتعملي لنا حلوة يا ام وائل. هلا بدنا نغطس المسكوت بالحليب البارد مشان نصفه. يا سلام يا سلام. شو رايك صيا؟ والله شيء ظريف والله شيء. نصفهم هيك. يا سلام يا مرتي يا سلام. بسم الله ما لك ان شاء الله ما بنحترمك اذا هي حق على الدلال عم تدلينا اياها. شو هذا؟ الله يسلمك، خلي لي اياك يا رب. تسلمي لي ما احلاكي. هلا حتطلع اكله غير شكل. والله مستعجل على ما ادوق انا. ايه ان شاء الله لو بندوق. يلا هلا بدنا نحط بعد ما صفينا المسكوتات بدنا نحط كريمة. يلا يا ام وائل يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ركزنا المواضيع الله يستر عرضك يا ام وائل، خلينا ما كنا شيء. بسم الله. هلا بدنا نصف عليها. لا وينك بس ناكلها يمكن نصرت عليك تسوينيها على طول. ها ايه تكرم مساوية. ليش ما نساويها؟ هلا بدنا نزين بالموز. يلا بعد ما بدينا الطبقة الكريمية. يلا زيني تبشي عظامي ان شاء الله. يلا هلا بعد ما حطت الموزات حتكمل الطبقات كلياتهم بنبقى بنرجع لكم اذا الله راد ان شاء الله. هلا هيك خلصنا الطبقات. بدنا نحطها اول شيء بدنا نزينها بالموز وبعدين نحطها بالبراد وبعدين نرجع ناكلها. اتكلوا على الله. صحتين وهنا على قلبي. هلا رجعنا لكم بعد ما حطيناهم بالبراد بعد ساعتين، وهلا بدي اسم لجوزي عشان يذوقها. يلا بسم الله. يلا قولي الله. يلا ها قولي الله يا مرتي. بسم الله الرحمن الرحيم. شو ما شاء الله صيح. شو على شو رايك؟ يا سلام يا سلام. هلا بدنا ندوق، احنا ما بدنا نحكم يعني، بس يعني رايي معروف انا فيكي مرتي حبيبتي انت. دخيل قلبك. ما شاء الله. شوفوا الطبقات ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هاتي لنشوف، هاتي. رأيي معروف أنا، رأيي معروف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. شو هالأم وائل هي؟ لك شو هالأم وائل هي؟ والله بتصرع، مو بس بتجنن، بتجنن، بتاخذ العقل، بتاخذ العقل يعني. صراحة شغلة فوقانية كثير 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 كثير. شغل أبراتب أبراتب أبراتب. إن شاء الله صحتين وهنا. ولا تنسونا من تعليقاتكم ولايكاتكم، الله يرضى عليكم. اشتركوا بالقناة حبيباتي انتم. باي باي.